وديروا لايك لماما. السلام عليكم البنات، انا معكم اليوم في وصفه جديده. نتمنى لكم تشوفوا هذا الفيديو نتوما في اتم الصحه والعافيه. اليوم ما شاء الله معكم بوصفه جديده. هذه الوصفه ماشي جديده علينا، هذه وصفه قديمه كاملين كليناها مع مواتنا مع جدواتنا، وهذه الوصفه كتبقى دائما رائعه وزوينه وكتجي ما نقول لكمش عليها رائعه بزاف. هذه الوصفه هي المخمار. كاين اللي كيقول ليه المخمار، كاين اللي كيقول ليه الشيار ولا بوشيار. وفي هذه الوصفه هذه غادي نحتاجوا الطحين. اللي يمكن لكم ديروا الطحين اللي بغيتو، هو الطحين اختياري. انا هنايا دايره 3 ديال الكيسان ديال الفرينه البلديه، وجوج كيسان ديال الفينو اللي هو سبيسيال، وكاس ديال الطحين ديال الزرع. يعني الدقيق الكامل بالنخاله ديالو. وانتم تقدروا ديروا الدقيق الابيض والفينو ولا الدقيق اللي كتستعملوه استعملوه. عندنا معلقه كبيره ديال الخميره، معلقه ديال السكر، وقبيصه ديال الملحه، وجوج معلقات ديال الزيت. عندنا هنايا الماء دافي. ما نقدرش نعطيكم الكميه ديال الماء، بيت الماء على حسب الطحين اللي كيشرب اللي ما كيشربش، كل طحين وكيفاش. ولكن قبل غادي ندير انا غادي ندير مع الخميره. غادي نخلي هذيك الخميره تفاعل واحد 2 دقائق ولا 3، وغادي نرجع معكم البنات. الخميره ديالنا هي تفاعلات مع داك شويه الماء سخون مع داك شويه السكر. واليوم ان شاء الله باش نخليو هذه الوصفه خديناها من مواتنا، وحتى حنايا غادي نخليوها لوليداتنا ان شاء الله. اليوم ان شاء الله دخلت معايا بنتي الكوزينه وبغات هي اللي تعجن هذا المخمار، باش تقول لكل مبتدئه شمري على دراعك ودخلي الكوزينه، راه حتى حاجه ما واعره. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. انا والله لا زعمت اليوم زعمت نعجنوا اول مره، دونك غادي تشوفوا اول مره. غادي نعجنوا حتى انايا بحال اي وحده غادي ديروا اول مره، وانا متاكده ان بزاف بكم ديجا صايبوه واقيلا ولا داروا حوايج اخرين. صافي انا غادي نتبع الارشادات الحكيمه. كتشوفوا البنات، راه بقيت كنعجنوا تقريبا خدام مني واحد 10 دقائق بحال هكا ولا اقل، وصافي حتى غيبدا تسمعوا شويه كيطرطق. وانتم كتدلكوه وصافي، وكيدير بحال هاد الفقاعات هذا فيه كامل صافي. وراه واخا كنخشي يدي فيه راه ما كيتلصقش، واخا يتلصق يكون شويه ماشي مشكل. ودابا غادي ندهنوه بالزيت. البنات يبغي العجين بحال هكا. هانتوما البنات، ها هو العجين، ها العجين ديال المخمار وديال البوشيار خصو يكون بحال هكا. ها هو هكا يكون. دابا غادي نهزو، غنديرو واحد الاناء فيه شويه الزيت ونخليوه يخمر. دونك ها نتوما البنات، شدينا بول ودرنا فيه الزيت، وانا يدي حتى هي غادي ندير فيها الزيت صافي باش يجيني ساهل نهزو. والله لا بنات دلكاتو مزيان دلكاتو مخير. واخا تشوفوا الطريقه عشوائيه، خبط عشوائي، ولكن معليش كتعلم، هادشي كيتعلم. راه ماشي مهم ديك خبط عشوائي اللي كنديرو، المهم هو انه تكون عندها نتيجه. دونك حنا رجعنا معكم البنات من بعد ما خلينا خمار نيت وشبع خمير ياكم ماما. تقريبا كاع فات الخميره شي شويه، نسينات دينا مع شي حوايج اخرين، ولكن ماشي مشكل. دونك غادي نخويه هو الاولي. دونك صافي ها هو مخوي. شنو ماما المرحله المواليه نجبدو ياك؟ خليه جبديه ولا خليه تسمع من الكوارات نديرو من هنا كوارات باش حنا واش داير واحد البلاطو فيه الزيت، نديرو الكوارات على حساب الكوارات اللي بغيتو الحجم ديالو كبير ولا صغير. تقدروا تخرجوا بحال هكا، تخرجوا كوارات ديال المسمن. داكشي بغيتو زعما نقجهم، زعما قجيهم، ولكن هكا بالطريقه هي كتجي الطريقه هي. شوف البنات انا نجرب القجان. نسيتيش العجين كامل. بدا اولا زيد شويه العجين، ها هما البنات قد هكا كيجيو الكوارات ديالهم قد هكا. هذا الحجم ديالهم، هذا الحجم ديال المخمار كيجي هكا زوين تقريبا هكا، ولا نقص منها شويه؟ لا غير هكا نخليها هكا.
دونك حنا رجعنا معكم البنات من بعد ما هادو خمرونا واحد شويه وخليناهم تقريبا واحد 10 دقائق. غادي نبداو باول وحده درناها. ماما غتوريكم الاولى وانا ندير لكم هي ديال الاولى. ها هي البنات غتلقى معكم واحد الطريقه زوينه للمبتدئات. تجريبيه انا الاولى. بصح هو بحيث انت اللي باغا تعلميه. اها البنات نتوما غتلقوا فوق الكاريط، داك الكاريط ديال المطبخ غدهنوه بالزيت وغتحطوا فوقه، ودائما دهنوا يديكم بالزيت باش تجيكم سهله. اول مره اللي كيعرف يهزها اللي ما كيعرفش، هذه طريقه زوينه حتى بالنسبه للمسمن. بقاو ديروها الناس هكا فوق الكاريط باش كيبقى محافظ على الشكل ديالو، وهذا الحجم ما ترقيهاش بزاف. ما نرقاش بزاف، ترقيهاش بزاف وماش كيجي هكا، باش كيجي زوين. هاتو كي كتشوفوا راه العجين مرتاح، راه شوفوا دايره هاد البواقات على ما على انهم دلوك واخد حقه ديال الخميره مزيان. وراه حتى في القيصره كتحسوا به هكا مفشفش. واحد الحاجه البنات ما تخافوش تقولوا راه ما دايرينش الدقيق الابيض راه ما غيصدقش معكم ولا شي حاجه، راه داكشي راه ما كاينش، راه كيصدق بالدقيق ديال دقيق القمح الكامل اللي حيدتو ليه ديك النخاله الغليظه راه كيجي بها زوين. يقدر يجي بالفينو ديرو صافي بارك عليها. دابا غتهزها، شوفوا البنات هي غتهزها معكم. بلاتي انا غادي نوريكم مباشره فوق المقله كي غادي نديروا لها. انا غندير ليها المقله فيها شويه الزيت، انا رشت المقله بالزيت. هانتوما شوفوا البنات غادي نهزها من هنا. هانتوما البنات راه بحال ساهله، طريقه ساهله ان شاء الله. غادي نمشي مباشره ياك، وغادي شدوا العبار. هانتوما البنات شتو وغتحيد الكبات بسهوله بكل اريحيه. انت كيبقى محافظ على الشكل ديالو. تقدروا تقادوا واحد شويه الا شفتوه. انا راه ما تخسرش لي، راه هكا هزيت العجينه هكا اصلا ديال الفرن صافي البنات شفتوها هما، ها هي. وتخليوه حتى تحسوا به طاب من تحت هذوك الفقاعات. مباشره غادي تقلبوه. غادي نرشوا بشويه الزيت، شويه ديال الزيت. وفي العافيه راها متوسطه. احنا دايرينه في المجمر الكبير والعافيه المهم واخا راه كتبان لكم هكا راه بحال هي مهيله راهي متوسطه. هانتوما الفقاعات هو داير الفقاعات كاملين، كل واحد كيف كيبغي ياكلو. هانتوما البنات شوفوا الشكل ديالو رائع. لا الشكل ديالو بوحدو كيشهي. ما عرفتش شكون اللي بحالي كنشوف الماكله كندوخ كنحس بواحد الاحساس، ما عرفتش كنحس بالحب تجاه لا والله ما كيشبعوا منه والله. رشوا دائما بشويه الزيت ودوروها البنات هكا، بقاو كدوروها باش طيب من الجوانب كاملين طيب. واللي بغا رقم من هكا يديروا رقيق. صافي زدنا شويه باش يطيب من الداخل ما يبقاش. شوفي عندك تمشي حيت باقي مازال خليه يزيد واحد من هاد الجنيبات باقي شويه، خليه يطيب. بقي كتحركيه باش يطيب. سخونه سخونه واعره. هي الفصاص حلوه كيدير لها بحال هكا. انا بزاف باش كنديرها هكا مع المده تعلمي، ما يبقاش عندك فيه. كي غنتعلم غيموت ليا الاحساس في يدي. لا بالعكس كيولي عادي وصافي. كي غندير دابا نحط يدي ولا انت بحال دابا انت دابا تقدري تهزيها وتقلبيها غير هكا بلا انت شتي عادي، يعني زعما ماشي شي حاجه. مع الممارسه ودخل الكوزينه كل نهار طيبه راه صافي راه ولي عندك داكشي عادي. اختي سخونه البنات دوروا بها بقى هكا كيديكم. هاي التكنيك. حتى حنا كنا كيفاش كنا كنشوفوا مواتنا كيديروا بحال هكا كتجيني عجوبه منهم. في نفس الوقت غنمشي نوجدو الثانيه. دابا هاد المره تلقاها معاهم انت يا ماما. غتلقى لا غير ربع زيت. شوفي هذيك انا مراقبه هاد. شوفي نشوفها من تحت.
تبارك الله ما شاء الله. المهم بقات ناقصه حاجه وحده هي ناكلو. هو مازلنا فيه لا دقيقه ابيض لا والو. ها هو تبارك الله غزال. وكي كتشوفوها هو راه ما عرفتش واش كتسمعوا ولا لا، كتشوفوه مفشفاش تبارك الله ما شاء الله. ها هو البنات، احنا نحلو وحيده. شوفوا تبارك الله ها هو كيفاش داير. ها هو شوفوا كي داير من داخل رائع. هانتوما خصو غير يتكال. هانتوما تبارك الله. غير ما تعكزوش عليه وجربوه، راه ساهل. هو خاصو شويه ديال الدليك، ولكن راه كيجي شي حاجه زوينه بزاف، كاع كيجي زوين بزاف. ها مع عسيله زبيده الفطور كاسكروط كيحمر الوجه قدام الضياف. الفرح بليله هذا وقيتي الاولى. انت اصلا انت بغيتي بحيث كتبغي باش تعلمتي باش تصايبها لراسك. رائعه البنات، جربوا. كيحمر الوجه الا جاو الضياف، جد رائع. وما كياخذش وقت بزاف. دغيا كيوجد البنات ساهل. الرغايف فيه شويه ديال تا هو دليك وفيه الطليق ديالو. هذا راه ما كتلقوه ما والو، دغيا قريصات وكتقرصوهم وصافي. نتمنى انكم تجربوهم، وإلا عجبوكم خليوها لنا في كومونتير ديالكم كيفرحونا ديروا لنا لايك لايك للفيديو، لايك معيصله. ودخلوا القناه ديال الاشتراك الا كنتو باقي ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد. واللي جرباتها البنات وعجباتها تخليها لنا في التعاليق، كيعجبني بزاف من كنلقى التعليق ديالكم انا وماما. ما كنقول لها ماما راه جربوا الوصفه ديالك وراه عجباتهم. كيفرحوني والله كيفرحوني. وتاكلوا بالصحه والعافيه ان شاء الله نتوما وليداتكم. يلا انا نخليكم نمشي نكمل هذا النص اللي قدامي، نقدر نكمل النص الاخر حتى هو الله اعلم في يدي راه الله. ما كاينش فرق زعما ما بين الدقيق الابيض وهذه، راه الفرق في الصحه. كتعرفوا شنو كتاكلوا وليداتكم، ما يضرهم ما والو، فيه الخميره ما غيضرش، وزعما راه زوين صحي وزوين بجوج. يلا البنات تبارك الله عليكم، تهلاو في راسكم، ولقائنا في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه، باي.